كي نقولوا sablé prestige اكيد نقولوا كريمة الزبدة. كاين بزاف اللي خافوا ما تنجح لهمش او تجي فيها arrière-goût. راح نعطيكم بديل كريمة الزبدة، هو نوع من الغاناش. نحتاجو فيه 100 غرام شوكولا سوداء، ونزيدوا لها 60 غرام تاع شوكولا بالحليب، ونديروها تذوب مع 120 غرام تاع زبدة على bain-marie او في ال micro-ondes. نديروها تذوب مع 120 غرام تاع زبدة. كي تذوب نزيدوا لها chocolat à tartiner، ونخلي لكم ال grammage كامل في اول تعليق. ودوك هذيك 160 زدت لها 120 تاع زبدة، ودوك نديرهم على bain-marie. déjà راكم تشوفوا بلي بدات تجمد، يعني بلا ما نديرها في الثلاجة بدات تجمد. ما ديروهاش في الثلاجة. كيفاش ديروا؟ تغطوها بال papier film alimentaire كيما هكذا. دوك نغطيها به ونخليها في coin في الكوزينة تزيد تبرد، تزيد تحكم روحها parce que راهي دافيه. من بعد نحكم ال batteur انا نخلطها يا ربي 2 دقائق 3 دقائق. هذه ما نحوش نطلعها، ماناش راح ندوبلي ال volume، غير نطلعها هكا دقيقة 2 دقائق. قسمه اللي عندي une crème فم نطفي، ما نسحقش ندوبلي ال volume تاعها. هذا مكان ونحشو بها الصابلي تاعنا ومن بعد نوريها بال batteur يا ربي واحد 2 دقائق. المهم ما ديباسيوش، يعني ما تضربوهاش بزاف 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 بزاف. هذا مكان غير 2 دقائق وشوفوا لي القوام تاعها كيفاش يرجع. شوفوا والله كون تجربوها تولي ادمان، يعني الكريمات الاخرين ما يولوش كاع يبانوا لكم شابين. المهم هذه هي، ودوك راح نعمرها في la poche ونحشي les sablés تاعي.